بلدي خدامة عندي، في المحاكم واقفة ضدي وتقول ماشي ذنبي، ما كانش قصدي. بلدي ما فيها امان، تبين طيبة وحلاوة الكلام. يا ناس فين الامان، يا ناس فين الامان. هادي ثقيلة نعاسة ما تعتق ما ترحم، وانا صبرا نتألم حتى تتعلم. هادي صبارة راضية بالمكتوب، صبرات وكان صبرها خير، سبحان مول الحكمة والتدبير. سبحانه شوفوا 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 يا ناس ما يجرى في ديور الناس. شوفوا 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 يا ناس، هادي بالكذوب حاولت تفرق القلوب، لكن الكذوب ما يغير المكتوب، ما يغير المكتوب. أجي وتشوفوا معنا يا ناس ما يجرى في ديور الناس. الو سكينة، أندرا بصح هي من دابا شوية ياك؟ لا ما يتسالكش، لا يخطيك وصافي. ايوا والخلاص. ويلي هادشي راه جاني رخيص، عندك تكون شي وحده عيانه. ايوا على ما حل لاله، واخا صدقات هي هذيك، ما صدقاتش رزق على الله. بسلامه. راه كنعين فيكم. يلا الله يعاون. Bonjour. صباح الخير. عرفتي شنو عبد اللطيف؟ نعم. من دابا شوية سكينة جايبه لي خدامه جديدة. جايبه لك خدامه جديدة؟ انا يا اختي لطيفة انت ما باغاش تعيننا هاد الخدامات هادو، ها؟ ماشي كلهم بحال بحال. ياك. هاد المرة نجربو. واخا نجربو هادي اللي جاية، ونجربو اللي من موراها، ونجربو الاخرى، وغنبقاو حنا هكذا. والله ما عندك شي عقل. وشتي انا الا بقيت تبعك انت في الراي ديالك غادي يديني الواد. اش من واد اللي غيديك؟ اسيدي انت خرج هاد السوق، ياك انا اللي كنخلص وكنقابل. اييه انت كتخلصي وكتكبرينا ما قلت شيء. ايوا المشاكل اللي كتوقع شكون اللي كيحلها؟ انا. هاد النوبة سيدي ما تفكرياش المشكل، خليني نعوم في البحر بوحدي صافي. لطيفة الله يهديك لطيفة، انا قصدي ما بغيتكش تتعبي وما بغيتكش تكرفصي، انا بغيتك ما تعانيش من المشاكل ديال الخدامات. ياك جربناهم كلهم وما طلع فيهم ربح، كلهم zéro، بقاتنا غير الهبيله. كيف ما كانت هاد المشاكل حتى حنا في الدار عندنا مشكل كبير، وانت عارف هاد الشيء مزيان. واش كنجيب انا الخدامة باش نبان قدام الناس؟ انا كنجيب الخدامة باش تعاوني، حيت انا موظفة وما نقدرش نوفق بين الوظيفة وبين الخدمة ديال الدار. ايوا صافي ما تعصبيش، ما تعصبيش مع راسك. انا هادشي عارفه، انا عارفك انت موظفة، حتى انا راه موظف. واش غادي نقول لك؟ ما كاين حتى شي مشكل، جيبي هاد الخدامة لاله يكون لي غير خاطرك. ايوا شفتك باقا جالسة ما غادي تنوضيش؟ فين غادي نوض؟ لبسي حوايجك باش نخرجوا للنادي. نخرجوا للنادي؟ انا كنقول لك دايرة مع السيدة تجيب لي البنت، انت كتقول لي نمشي معاك للنادي. هي دابا انا غنخرج بوحدي. وسير بوحدك حتى السيمانة ما جاية نمشي معاك. يلاه. واخا. ايوا انا كنلبس حوايجي باش نخرج. ومرحبا، 100,000 مرحبا بلاله سكينة عندي. الله يسلمك اختي لطيفة. وفين غبورك؟ غا في الدنيا. سلمي. هذه هي السيدة اللي جبتي لي؟ هذه هي، بداتها وصفاتها. ايوا مرحبا بك عندي. الله يبارك فيك. جلسي. اجي تجلسي. وفين هاد التعطيله؟ ماشي من عوايدك. ايوا راكي عارفه، دزت عند فضيلة، خرجت عندي امها قالت لي تسناي بلي راه راسها بحال عسى شوية. هي سميتك فضيلة؟ شفت البنت باين فيها النعاس. ويلي على باقي شي وقت النعاس دابا. قولي لي كي دير كريم. راه جالس كيكبر مع الوقت، راه جالس كيلعب في الناموسيه ديالو. ايوا وسيدي عبد اللطيف؟ عبد اللطيف يلاه لقيتيه باغي يخرج، قال لي يلاه تمشي معايا للنادي، قلت له قولي راه دايرة مع سكينة حتى السيمانة الجاية. لا ما كاين حتى شي مشكل، انا ماشي برانيه، الا غتخرجي نوضي سيري. ويلي الخروج غيهرب حتى السيمانة الجاية. ويلي سكينة. بحال بحال. قولي لي واحد السي المختار فين وصل؟ وراه كيعدي مع الخدمة. يا ويلي نسيت راسي، بلاتي بعدا. لا الغدا. غنبقاو غير نهضروا كي ما نعمروش كويس ديال. لا ما تكلفيش راسك، والله ما عندي منين يدوز. ياك لاباس؟ خليت امي عيانه، ما شكيت عليك في الدار. مسكينه. لاباس عليها. وقتاش جات عندك؟ وراك كتعرفي كتجي عندي كل الصيف للدار، دوز معايا الصيف، لان الصيف ديال مراكش كيقهرها شوية وكتعرفي. بصح بنادم كبرات وعيات ديما. واش غنقول لك، داكشي اللي اتفقنا عليه انا موجداه، غنمشي نجيب لك التسبيق باش تعطيه للسيدة. ايه انا اللي توعدت امها باش غادي ندي لها الفلوس. ايوا صافي انا جاية دقيقة. فضيلة فضيلة صمتي فضيلة. ودابا نوصيك، شوفي شوفي فيا، شي هاد المراة راه عزيزه عليا بزاف، ونبغيك تكوني معاها مزيانه، واللي قالت لك خصك ديريه، واللي قال لك راجلها خصك ديريه، بلا ما نوصيك عندك تحشمي بيا صافي. اختي سكينة هالامانه واسمحي لي بزاف عاد. ويلي علاش غنسمح لك؟ ما درت لك والو. ويلي هنا خطك عليا، عمري ما ننسى لك هذا الخير. لا لا ما كاين حتى شي مشكل اختي لطيفة، على انت ماشي عزيزه عليا بحال اختي ولا اكثر، هذا واجب. اجي واش سبق ليها خدمت عند شي حد؟ اختي ما نكذبش عليك، انا ملي سمعت بجالسه بلاش دبرت لك عليها، والدخلانيه يعلم بها الله، وليني غادي ان شاء الله تكون كتحمر الوجه ولا. شوفي اعتني براسك وكوني نقية وكوني على بال، راكي مع ناس نقيين وولاد عائلة، وكان بغيك تكوني كي وصيتك. ايوا نوض دابا، خليتكم على خير. ويلي على حشومتي، حتى كاس داتاي هو الاخر ما شربتيهش. لا لا ما تقوليش هكاك، هي مرة طويلة مرة اخرى ان شاء الله. ولكن والله كون ما كانت الحاجة مريضه لا مشيتي. ربي يخليك اختي، بوسي لي كريم وسلمي على سيدي عبد اللطيف بزاف. وانت انت سلمي على السي المختار. والله سلام سلام. ايوا سمعتيهم جاو؟ ايه سمعتهم، انا خارج. شنو غدير؟ غتغدى في الدار ولا غتغدى لهنا؟ ما عرفت. عرفتي اش غيجيك مليح؟ خليك مغدي تمايا، انا باغا نشوف هاد البنت اش كتعرف دير. ايه واخا. يلا. حفظك. ويلي باقا نحسن. شنو ندير؟ لا ما يمكنش هاد العجب. عاود عاود عاود. اش بغيتيني نقول لك؟ لا حنا ريش هادشي هادو الغوات. الا غوت لا غادي نخلع. لا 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 ما تغوتيش، هادوي هكا. شوفي راه ما عندكش غير شغل واحد، عندك الطياب والمصلوح والفراش والتصبين، وفوق من هادشي كله كاين كريم. كتعرفي بعدا تربي الدراري؟ معلوم، انا كنعرف ندير كلشي. ما عرفتيش غديري الاول؟ نوضي غسلي بعدا وجهك، راه باين مازال فيك النعاس. فيقوني بكري وانا مازال فيا النعاس. فين هو الحمام؟ لالا اجي نوريك الحمام. لاباس سي نجيب، لاباس. لاله امينه، كلشي بخير، صحيحه؟ لاباس. الحمد لله. ايوا فين لطيفه؟ ايوا لطيفة راه مشطونه مع واحد الخدامة جابتها جديده. ايوا على سلامتكم اسيدي، خدامه جديده. الله يسلمك. ومباركم سعود. مباركم سعود اللي هي بوحده، اما انا كون جات عليا بنقص. معلوم، نتوما يا الرجال ما كضربوش لينا، حسب حنا العيالات مساكن. خليتكم على خير. جلس جلس معنا شي شويه، مالك طار ليك؟ لا ماشي طار ليا، غير وكان واحد. الله يهديك. لا دابا حيت انا واحد السيد داير معاه باش نتلاقى انا وياه هنا وشفتو باقي ما جا. جلس بعدا حتى يجي وسير. قول لي كي دايرة هاد الخدامه؟ والله اخويا انا باقي ما شفتها، كي شتي انا كنت جاي للنادي وهي كانت داخله ما تمكنتش نشوفها. عندك تكون بحال هذيك اللي قالت لينا عليها هذيك النهار وشكرات فيها، وفي الاخر صدقات عامله عصابه. انا بعدا تبريت منها. قول لي بعدا كي داير سيدي كريم؟ الله يحفظك. كيكبر شي شويه؟ شويه. كيدير شي شطون؟ اييه. كيدير شي؟ ايوا راه كاين شي مسالة ديال باه هي اللي كيدير. ايوا تبارك الله سيدي. ربي يخليك. ربي يخليك، ربي يخليك. سي لطيف. نعم سيدي. نديرو انا وياك شي ماتش ديال التنس. ما يمكنليش دابا، حيت كي شتي انايا موعد داك السيد اللي داير معاه ندير معاه ماتش. سيدي عبد اللطيف. نعم. شوف شوف، راه داك السيد كيشير لك. شنو؟ راه هو مول الكبوط الاحمر. لكن عنده كاسكيطه زرقاء ياك؟ راه هو. اي هو هذاك. ياك ما هو اللي جيتي عليه؟ هو. انا جاي انا جاي. احنا هنا الا ساليتي اجي. الله يحفظكم. يحفظك. اجي نقول لك، اجي اجي حبيبي اجي. فضيلة نمشيو نديرو نيني. صافي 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 وصافي صافي صافي، غنمشيو نديرو نيني. صافي صافي صافي، اش كديري؟ صافي صافي صافي. لا لا لا. فيك النعاس؟ هاتي دي كريم ينعس هو الاول. يلا صافي حبيبي، صافي صافي بابا، صافي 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 صافي. سلمي على عزيزك هو الاول. سير اولدي تنعس. طيب عرفتي نعس، يلا. سير عندك تخلع. اش هذا؟ واش هادي هي الخدامة اللي غتعاونك؟ ومالها؟ لا انا شتا كتبقى صاحبي ماشي خدامه. ويلي عبد اللطيف، انت كلشي كتعلق عليه. واش ما شتيش كي كتحرك؟ ما طعناتكش يا اختي؟ باز انت حتى حاجة ما كتجيك هي هذيك. انا راه كنهضر غير في الحاجة اللي هي خايبة. انت بعدا عمر شي حاجة ما جاتك مزيانه. اخر لا ما قلنا شيء، المعسل هو الاخر قال لك. ها هو ولدك جا، ها هو جا، تلقاه هو اللي نعسها وجا. بلاتي انا جاي. سير اولدي سير، سير عندك تخلع. لا حول ولا قوة الا بالله. فيق هذيك هرمه، قلت لك فيقي يا هرمه تقعدي. عيطوا يا لالا. على انت اسمك هرمه؟ شويلي فيك ان شاء الله. انت في دارنا كيعيطوا لي هرمه وكتعجبني. ايوا هي نيت اللي تجي معاك. غسلتي بعدا الطباس اللي قلت لك تغسلي؟ ما يصبح ويفتح هربانين. ويلي على دابا يصبح ويفتح، غيبقى داك الجبل ديال الماء حتى الغدا في الصباح. ما تقلقيش ما تقلقيش، دابا كلشي نصوبو غير تهناي. والله غدا في الصباح ما تغسلي وانت ندبر معاك. قال لك يصبح ويفتح مزيان. لقيتيها ناعسه ياك قلت لك. بعد مني عافاك عبد اللطيف. انا بعد منك ياك، بعدها شفتي بعينيك. خلاص البنت يلاه جات، واش كيصيفطوهم معلمات للضيوف؟ غتصيبها مسكينه مولفه تنعس مع 7 د العشية، شوية شوية غادا تولف. اييه شفتك كدافعي عليها. ايوا واخا لالا ما قلناش. انا طالعه لفوق الناس، اش غديري دابا انتيا؟ راه بعدا نسالي شي مقال هنا شوية انا جاي. واخا. ويلي اختي لطيفة قتلتيني بالضحك هاد النهار، صافي بركة عليا. يا نعيمه اختي واحد حلوق عندها كيخلع. عندك تكون مسكونة. يا ويلي بسم الله الرحمن الرحيم. اجي ولكن شكون عرف؟ راه هادوك المسكونين هكذا كيكونوا، وعندها واحد الهضرة ثقيلة كتدخل عليك الضيقه. انا بحال هادوك كيخلعوا يا اختي. ايوا اش دار لك في هادشي؟ ودابا ناوية تخليها؟ واش غادا ندير؟ ما كتعرفيش المثله اللي كتقول من قلة الوالي عملت القط خالي؟ يا اختي عندك الحق، وانما هادشي كله ما كينفع بوالو، غير غادي يطعنك وخلاص. صباح الخير عليكم. اهلا. صباح الخير. ايوا اش كديروا؟ كاينه شي خدمة ولا؟ صبتيني كنعاود لنعيمه على مشكلتي الجديدة. ياك لاباس؟ ياك ما الخدامة جديدة؟ لو كان تعاود لك لطيفة على خدامه جديدة تموتي بالضحك. بالك عندك معاها شي مشكلة؟ تقاله يا امينه اختي، تقاله. هادي يومين باش هي عندي هلكتني. هادي تيخصها الخدامة ديالي تذوقها شي شوية. حنا عاوتاني انا وراجلي نجيب كنتشكاو من الخفة والزهاده ديال الخدامة. عرفتي كطير، الا قلتي كطير كطير. ايوا سبحان الله، ربي خلق وفرق. الغطران والكيسان ما كيدوزوش السيمانة، ما كاين غير التهراس. بالحق كتخلص اللي هرساتو باش حنا ساكتين عليها، ما كتخلينا فاش نهضروا، كلشي كتعرف ديرو. ايوا شوفي يا اختي، حتى زين ما خطاتو الاولى. عافاك امينه يا اختي، انا مزاوقه الا ما ديري فيا واحد الاجر. بحالاش؟ لاقي خدامتي مع خدامتك، على الله تحيد منها شوية ديال الثقاله. ويلي يا اختي لطيفة، خدامتي الا جلست مع الخدامة ديالك تنوض فيها الشياط، تردها لك جن وكيطير. ايوا عملي فيا هاد الخير، الله يكثر خيرك. لاقيهم يلا تحيد من هذيك الثقاله وتهنيني منها. على الراس والعين. نديرو السيمانة الجاية نهار السبت، يلا فاش نكون حنا غاديين للنادي نخليها تضل مع الخدامة ديالك النهار كله، وملي نكون راجعه ندوزو عليها. وعليه متفقه. ايوا على هاد القبال شحال ديال الناس غادي يوليو يطلبوها لك باش تعلم الخدامة ديالهم الحداقه. ويلي ويلي ويلي، جلست معاكم ونسيت علاش جيت. اش كيخصك بعدا؟ عطوني لا عندكم شي كربون، انا راه تقضى ليا. وسير نجيب يعطيه لك. والو، قال لك لا الادارة الله يستر كلها ما فيها شي ورقة، تيتسناو تدخل الميزانية. وصبر صبر نقلب لك بعدا. بلاتي يمكن انا باقا عندي شي حاجة. شوفي هذا من العام اللي فات، دابا حنا الاخر ديال العام ما بقى عندنا ما نديرو في الخدمة. يلا. ميرسي يا اختي. وانت اش كديري؟ هانتي. باقا ما ساليتي شي القميص ديالك؟ مازال يا اختي حاصله فيه. هاري نشوف. هانتي هاكي شوفي بعدا، جابك الله. شوفي لي هادشي واش هو هذاك؟ لا لا صافي هو هذاك، غير منين تسالي الشبكة زوقيها. الزواقه بعدا هي هذيك؟ هي هذيك ما يتسالكش. حتى انا غير مسربي عليا واحد الخدمة ونبدا في القندوره ديالي الجديدة. ياك ما عملتيها بشكل معلوم؟ لا لا، هذه زواقه باقا جديدة، عاد جاني الكتالوج ديالها من الشرق. ايوا خيضوا نتوما في الكتالوج والزواقه وخليوني انا خايضه مع خدامتي بوحدي. ايوا جاب لك ربي اللي غادي تحلك المشاكل. وعلاش لا؟ استغفر الله، هادي 4 سوايع وحنا خارجين وانت مازال هنا. انت غتحمقي اللي ما يحماق. ما كنت غنعرف اش كنتي كديري هاد السوايع كلها. وهادشي بزاف عليا لالا، بغيتيني نطير. بغيت ربي يطيرك ويهنيني منك، ما بقى عندي ما ندير بيك. هاد الايامات اللي دوزتي بعدا معايا كنتي فيها الاعصاب. وراني بوحدي وما كاين اللي يعاونني والشغل بزاف عليا. واخا نجيبك خدامه تعاونك، خدامه تعاون خدامه. بغيت ربي يسلط عليك شي خدامه تخرج عليك. ولاش؟ لا انا بغيتيني نعمل الشغل بوحدي. ولاش غادي يقول الراجل؟ وهاد الايامات فمو غير محلول وجالس كينقر. هز عليا هادشي الكوزينة، بغيت ربي يهزك. ان شاء الله ونتسنى حتى انا. هزي الطباس بجوج في خطريه هاد الهيشه. ويلي ويلي على هاد المرا شحال فيها هاد الزربه، الله يستر. اش كتبرقمي؟ ما بقيتيش كتسمعي؟ دابا يتسرح ليا اللسان وتحيري فيا. يا ربي اش هاد المصيبة نزلت عليا. وخلاوها الناس القدام، قال لك كثرت الهم كضحك. كون جات انا اختي كون هناتني من هاد المصيبة كلها. يا ربي السلامة يا رب. سناء. نعم ماما. وكان بنتي غير مشيتي شفتي اختك لطيفة مده هادي ما جات. سناء. نعم ماما، راني سمعتك. واش بغيتيني ندير ليها دابا؟ كانت مرة. مرة مرة كضرب التليفون، كضرب طليله هنا، ساعة خبرات، ما عندي ما ندير ليها. على وديك الشيء كنقول سير شوفها. ما يمكنليش نمشي نشوفها دابا، ها انت كتشوفي على عينك جالسة كن préparer. ايوا انا خايفة هذيك المتعلمة تكون دارت فيها شي فضيحة، علم الله كي دايرة ديك لاله الغزالة. ماما، المتعلمات المسقدين كيخصهم الشهرية صحيحه، وانتم كيخصكم على الحاجة ديال الفابور. ايوا اش ناقصهم؟ واكلين شاربين مكسيين والشهريه من فوق، قولي شنو خصهم؟ الله يهديك مامي، الناس في هذا الوقت كيخصهم يعيشوا مزيان و même temps يجمعوا شي حاجة لدوير الزمان. ايوا نتوما هاد الجيل خاصكم غير الفلوس والكلاس. دابا انا وقفت عليك باش تمشي تشوف اختك، وانت شوفي رجعتي الكلام. واخا مامي، انا غادي نمشي نشوفها، وغنخليني نقرا دابا، الله يعطيك الستر. ايوا شوف دابا حتى باك تعطل علينا بالمقديه، واخا شحال نطيبوا هاد الغدا. وقيلا حتى هو بغيت نمشي نقلب عليه. خليني نقرا مامي s'il te plaît. هذيك الله بنتي، سير شوف اختك. واخا انا غادي نمشي نشوفها، وها انت عقلي ذنوبي عليك. لا حول ولا قوة الا بالله، هاد البنت كي ولات. ويلي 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 ويلي، la cuisine كيف دايرة؟ C'est pas possible، عاد زايدين ناعسين هما والخدامه ديالهم. صباح الخير سناء. صباح الخير اختي. والله ما حسيت بك كي درتي دخلتي. شكون حلك الباب؟ بالصوت اللي عندي. هذيك الزغبيه مازال ما فاقت. sais pas. وزايده كتغسلي في الماعن. ايوا منين ديك العروسة عندكم مازال ناعسه، قلت انا نغسل هاد المعلات على الاقل عاملين تفيقوا تلقاو فاش تفطروا. عرفتي شنو، راه لقيتيني غير غنسالي هاد المعلات ونصاوب لكم حتى الفطور. والله لا درتي فيهم يدك، حنا جيبي الخدامة. Non non pas de problème اختي، pas de problème، غير سيري. oui على pas de problème، صافي خلي عليك داكشي، انا غنمشي نفيقها. يلا واخا غير سيري. اسعدي وفرحي بمولا الدار، والله لو كان ما كنت خايفة من اللي خلقني يا تنصب عليك بشي سطل ديال الماء. قلت قاعدي الله يقعد قلبك. شنو كاين؟ لا لا والو، عندنا العرس. لا نتوما ما جالسينش اليوم. واخا غير جالسين غنصبحو ناعسين ونصبحو صايمين. شحال الساعة دابا؟ يلا 10 مازال الحال. نوض غسلي عليا ديك الكمارة، ومن هنا قصوين نبغي الماعن كلهم يكونوا مغسولين، سمعتيني؟ قلت لا لا لا. صبحنا الله. اشنو فاقت؟ بالدراع مصيبة هذيك وصافي. وتنتوما اختي n'importe qui كتمو جايبينو. ويلي على n'importe qui، استنى راه واش طلعات. شوفي انا غنمشي نجيب كريم ونجيب ليه حوايج واش دوزي لدار با. اشنو غادي نادي؟ معلوم غادي نادي، راه تعطلنا. ايوا والخدامه شنو ندير معايا؟ الخدامة عندي بها شي غرض. غرض بحالاش؟ حتى من بعد نقول لك، انا غنجيب كريم حوايج. يلا وسير في دغيا. صباح الخير. Bonjour سناء. Bonjour. Ça va؟ C'est très gentil. الله يحفظك. كاين شي فطور؟ فين هو الفطور؟ بلاتي نصايب الفطور. يا باقا هربا ما فاقت. جيت لقيت انا هي اللي كتغسل في الماعن، عاد دابا فيقتها. ايوا انا غنفطر في القهوة ديال النادي، لبسي حوايجك راني كنتسناك. لا انا جاية غنجيب لك كريم ونمشي. يلا ودغيا. شحال تعطينا؟ يلا لبس حوايجي، راه بعدا دوك الصور. عرفتي اش غنديرو؟ غندوزو عند امينه هي الاولى، ندوزو ليها فضيلة. على امينه ما غاداش للنادي؟ لا، عيطت لها البارح قلت لها غندوز لها فضيلة باش الخدامة ديالها تعلمها شوية ديال الحداقه. انا هاد الخدامة تعاون الخدامة ما باغاش تدخل لي الراس. مالنا حنا اش خاسرين؟ خلينا نجربوا هاد التجربة. وجربي هاد التجربة. يلا زيدي تحركي. هما فين غاديين بيا؟ يا على فين غاديين بيا؟ غنمشيو عند امينه باش تشوفي الخدامات الحدقات اش كي كيديروا. هادي اللي غادي عندو زعما حادقه. ايوا زيدي تشوفيها واش حادقه ولا لا، يلاه طلعي. زيدي زيدي طلعي. السلام. لا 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 لطيفة، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ زيدي. لا لا امينه كاينه؟ لا ما كايناش. فين مشات؟ مشات النادي يا سيدي نجيب، بحق راه وصلتني عليك. هي القضية في بالك؟ في بالي، ما يكون غير خير. شوفي غادي تدخلي واللي قالتو لك البنت غديريه حتى العشية وندوز موراك. هادي هي الحادقه. هادي هي الحادقه لاله. ايوا دابا نشوف. يلا زيدي زيدي دخلي. وبسلامه هاد الساعة. بسلامه. ما نحتاجش نفسي. لا ما تخافيش، كوني هانيه. يلا بسلامه. بسلامه. فين غادي يكون هادو؟ فين؟ والله ما نعرف. عبد اللطيف راه هما راهم شتيهم. فين؟ اي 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 يلا يلا بشوية، يلا زربي زربي. شتي قلت لك هما. السلام عليكم. Bonjour. اهلا سي عبد اللطيف. سي نجيب. لا لا بخير، لاباس عليكم، بارك الله فيك. جيتو قبل منا. عينا ما تسناو فيكم، راكم صبحتوا ناعسين حتى لهاد الوقت. ناعسين؟ هاكي عارفه مشكلتي شنو هي؟ والله الا من 10:30 وحنا كنتسناو. اخويا حنا عندنا الخدامة مقاده. والله تفقصتني على الصباح. وفين هي دابا؟ دوزت عندك للدار باش تدرب. ويلي درتيها بصح. وشنو كنضحك؟ على هاد الحساب غادي تخلصونا على هاد التدريب. اسيدي غير القضية تنجح اللي طلبتوها تجيكم. غادية تنجح غير الا كان ميت لها القلب. او مفضيه بالتمام. انت عارفك علاش كتضحك، حيت ما كتحملهاش ياك. وراه هذا الواقع، اش فاهم يتحمل. اسيدي وجينا هنا باش نهضروا على الخدامات، شربوا شي حاجة. يلا صبتينا فطرنا. ايوا شنو شي ماتش ديال التنس؟ يلا يلا احنا واجدين، وجدوا راسكم. يلا سي ونتلاقاو في الملعب. هي الاولى. شتي معايا من تما مزيان؟ لا عندي شوية ديال الرياضة. هزي يا صاحبتي، هزي هزي. من هنا؟ من تما غير. واو شي بزاف عليا. لا ثقيلة تجي. ثقيل؟ كتعرفي تاكلي غير الخبز. غير كناكل الخبز نستقل. وكتعرفي عاود تقبطي غير الفلوس. انا كنشد شي فلوس ورا دارنا اللي كيشدهم. وهزي هزي من هنا هزي. منين تاني؟ هزي غير من تما باش نصاوبو هادشي مزيان. من هنا؟ من تما. واخ اخ واه مي. ناري يا صاحبتي كنتي غادي طيحيني. هادشي بزاف عليا. واه انت واقيلا ما عندك عقل. كيفاش ما عنديش العقل؟ انت جالسة تضيعي في صحتك هنايا. قولي لي شحال وانت خدامه عند هاد الناس؟ هادي 4 سنين وماني خدامه. علاش كتسولي؟ علاش؟ نقول لك صعيبتي وليتي بحال السكولات. وعلاه انت ما خداماش؟ كتعرفي غير تاكلي وتنعسي. انا كنخدم وكندير داكشي اللي قالها ليا مخي، واللي ما قالهاش ليا. والله ما نحط فيها يديا. ولكن هاد الناس راه دايريني بحال بنتهم. بحال بنتهم؟ عقولهم خرجوا يتساراو ودوكم معاهم. ما حنا مساكن ما عنيناش الله نخرجوا نشموا شوية ديال الهوا بحالهم. ما نعستيش مزيان؟ اش من الناس الله يهديك، منوضني مع النبوري. نوضي نوضي حقا نوضي تغسلي الماعن. وعرفتيني انا فوقاش كنوض؟ كنوض في 6، ما كتجي فين تجي 7 حتى كيلقاوني وجدت ليهم الفطور وسيقت الدار وغسلت الماعن وكل شيء كيشعل. وانت يا صعيبتي راسك، راه لا خطاتك صعيتك راه ما كاينش اللي نفعك. انت كاع ما شتي هادي، غير لا طاحت لي شي حاجة وتهرست كيقطعوها لي من الشهرية. قطعوها لكم من الشهرية؟ اييه، غير داك المرة كتهرستو حسبوه عليا. ومازال جالسة معاهم صحيبتي، وإني انت راه ما عندك نفس. وشنو غندير؟ اش ديري؟ سيري قلبي لك على شي محل اخر، سيري ترتاحي وبعدي من هادو. عرفتي انا اش غادي ندير؟ جيبي لي صحيبتي شي ملايه نمشي نعس نكمل نعاسي. وانا؟ وانتي خليك مع هادو حتى شي ناطع صحيحتك وما لقاو ما يجمعوا فيك. عرفتي شنو؟ غندوز عند الوالدة نجيب كريم وانا عندكم. هي نسبقوكم. اييه ما نطقش عليكم. واخا احنا غنعاينوكم باش نشوفوا النتيجة كاملين. يلا هاتوا. وعليكم السلام عليكم. نعم. فينا واحد الجند كريم. عرفتي il était très calme، راه جالس دابا كيلعب في البيت. بصح؟ والله العظيم. اهلا مرحبا. لاباس؟ بخير. انت لاباس؟ الحمد لله. لا لا امان. اهلا سي عبد اللطيف. ماشي بخير. لاباس؟ مرحبا بك. صحة انت لاباس؟ الله يبارك فيك. كدير واحد السن كي. لاباس الله يبارك فيك. الحمد لله. شنو با ما كاينش؟ لا في الحانات جلسوا. مرحبا. ايوا فين هاد الغيوب؟ مع الوقت والله الا الوقت اللي نصيب نجي نشوفكم ما كنلقاهش. ايوا قالوا لي درتي خدامه جديدة. خدامه جديدة قلت لك كتجني سنة ياك. تعالى. قلتي لها الخدامة دايرة كيبوعوا. ولين ياك ما هادي شي شهره. الله يحفظك بحال اللي علمك عليها الله. ايوا صافي بارك من الطنز. ايوا فينا هي بعدا؟ مشات مامي دير stage. اين stage؟ حتى من بعد نشرح لك قضية stage شنو هي. زوينة هاد القضية ديال stage. C'est formidable. وانا نوض عملنا شي قهوة. واخا ماما. لا لا والله الا بلاش. علاش؟ هي حيت غنمشيو دابا. هي دابا حنا درتونا غير قنطرة. لا واه حاشا لله، لا حاشا لله. خاصنا ندوزو حيت الخدامة خليتها عند صاحبتي وخصني ناخذها. ايوا علاش ما جبتهاش لهنا؟ كي غندير نجيبها؟ البنت اللي خديت ناقصه ومعكازه وما كتعرفش دير الشغال، هي ظهر ليا بهلا. ايوا كان جبتها ليا نشوفها. قولي لها مامي اش بغيتي تشوفي فيها؟ ما فيها ما يتشاف. والله الا كل واحد وزهرو. عندي واحد صاحبتي عندها واحد البنت كطير مع الطيور، ما كتجي فين تقول الحاجة حتى كتلقاها دارتها. ايوا قلت زعما نديها عندها تزرع فيها شوية ديال النفس. هذا هو stage اللي دواتك عليه سنة. مزيان تبارك الله. دابا انت حيت خفتات فقسك صيفتات فقسو. غير جيبيها ولا عليك وعادي نوريك عادي تولي. ويلي اش بغيتي بها مامي؟ واش حمقيتي ولا مالكي؟ تجي منا حمقانيه للدار تحمقنا حتى حنا. اسمعي لاله امل، سمعي مني هاد النصيحة، بعدي من البلاله يبليك، هذيك راه خصها المرسطان. ما تخافش عليا سيدي عبد اللطيف، انا مولفه بهم كيجيو عوجات وكنقادهم. انا بعدا ماشي شغلي، خرجوني من هاد السوق. اسيدي مالها غتقتلها؟ انا راه عارفه شغلها، الا لقاتها ما صالحه شي غتقولها بسلامه. خلينا ندوي من هاد. قولي لي وقتاش ندوزها لك؟ انا واجدة. نديرو السبت واحد المجي. ايوا نيتي الله نوجد لها انا شنو يمكن لها دير ديك اليومين. والله يعذر السلامة وصافي، راه غندوزها لها. صافي غدوزيها. هندرة فهمتك شي حاجة؟ اشنو فهمتك؟ ندير كلشي بالزربه ونصب. نصبن ونجفف ونغسل الماعن وشي حاجة اخرى ما نقولهاش ليك. هي دابا غادي ديري الشغل كلهم بالزربه. وعلاش لا؟ ولكن انا لا، الزربه راه ما مزياناش، ولا بغيتيني نزرب زيديني شوية في الفلوس. ها لا غير زربي، حيت بغيتك نشوفك في الدار حميمه لطيفة وخفيفة وتسربي في ساع الشغل، وتا انا غنزيدك شي حاجة وما نقولها لكش. ما يكون غير خاطرك لالا. هو دابا سيري للكوزينه وضربي واحد الحكة فاعله تركه لدوك الماعن، ومن هنا ربع ساعة نبغيك تكوني ساليتي كلشي، وهنا غنمشي نصلح شي حوايج في بيت النعاس. واخا هنا شوية نجي. يلاه الله يعاونك. غيكون يعني يا لالا. 1 2 3. صافي خبعتيها؟ ها؟ صافي انا نشوف فين درتيها. ايوا الا بغى الله راه بانت النتيجة. شنو النتيجة؟ النتيجة ديال التدريب. بهاد السرعة هادي. ايوا مالها جاتك عجب؟ شحال من حاجة ممكن تحقق في وقت قل من اللي كنتي كتنتظروا. اي اش كدير دابا هي؟ كتغسل الماعن، قالت لي غتساليهم في قل من ربع ساعة. ربع ساعة؟ هيا وليدي افرح، السيرة اللي عندنا في الدار مجهد. ايوا خلاص عبد اللطيف بلا تعليق. واه ها اللي قلنا. هيا فرش خالك الماعن في قل من ربع ساعة. دابا ربي يجيب لك محسن. صباح الخير عليكم. صباح الخير. ايوا يلاه لقيتينا دابا كندويو على خدامات ديالكم. اختي لطيفة. امينه مالك؟ راني جيت باش نهضر معاك. قولي ياك لاباس؟ زعما ما عرفتيش شنو كاين؟ اشنو واقع؟ الخدامة ديالك الغزالة. اشنو هرست لك شي حاجة؟ غنصاب. واشنو دارت؟ عوجات عليا الخدامة ديالي. كيفاش زعما؟ عمر الخدامة ديالي ما كنت نقول لها دير الحاجة وتقول لي لا ولا تبركم عليا. البارح يا لاله بحال اللي هزيتي خدامه وحطيتي واحدة اخرى. الخدامة ديالي تعوج الخدامة ديالك؟ لا لا هادشي ما يدخلياش لدماغي. ايوا لاله هادشي اللي وقع، الا ما نمشي دابا ولقاها جمعت حوايجها وزادت خلفه. ايوا يا لاله باز الا دارتها. ما كنصدقش انا خدامه حالتها ومعكازه تقدر تاثر على خدامه حادقه وقاده بشغالها. ايوا لاله هادشي اللي راه وقع. عرفتي راجلي نجيب البارح منين قلتها ليه طلع ليه الزعاف وطار ليه. ويلي ويلي على حشومتي مع نجيب. اختي قول لي اسمح لي والله ما كنت ناوياها. ويلي ولا انت غادي تنوي شي حاجة خايبة في امينه؟ انا ما نكذبش عليك اختي لطيفة، انا ما صبرتش فيا وقلت والله حتى نجي عندك ونخوي عليك قلبي. عرفتي الا مشات لي ديك الخدامة محال واش نصيب بحالها. يا ويلي انا عارفه، سوليني انا اللي مجربه. الله دابا انا لقيتيني جاي في الطريق وتنقول مع راساتي حنا الحماق ديالنا ما قديناش عليه نعطيوه لغيرنا ولمن لاعز اصدقائي واصدقائك. والله عبد اللطيف ما كان قصدي هذاك، غير بعض المرات المسائل كتمشي عوجه وصافي. اسمع لطيفة، انت العيب ديالك ما كتسمعيش الهضرة ديالي انا وكديري غير داكشي اللي قال لك راسك. بغيتيني انا نصيفط هاد المتعلمه الكفرة لصحاباتك يعلموها الحداقه. تيقول المثل اللي عطى ربي شي حاجة عطاها له. يولي كتاب كتاب ولكن عمرها ما تعاود. ايوا انت غتصيفطيها لداركم. ويلي دار باب رانين. لا انا خفت غير دير شي مصيبة لديك مرات باك. ياك هي اللي بغات، وزايدون مرات با قاده بالخدامات وكتعرف كي دير تعامل معاهم. صافي صافي تكلمي. اشنو بغيتي تاني؟ انا لا ما شميتيش الطاوه اللي رديتي كتحرق. اويلي يحفظك. قلت لك تعلم دابا شوية. بقيت حاضياها ويديني النعاس. داك النعاس؟ اويلي ويلي وبقات غير في المسكه. الدريه راها مريضه بعقلها ديال السبيطار. قتلتيني. يلا سيري جمع الحوايج دابا نديك لدار با. عاوتاني نمشي للتدريب. نمشي للمقابر ان شاء الله. افيك هذيك ماما غوله جيب ديك الحوايج انا وجدت لك مصلوح. غادي نصلح هاد الحوايج كلهم، انا ما كنعرف ندير هاد الشيء. غادي تعلمي مني يسخن المصلوح حدي هاد الحوايج، فهمتي؟ ايوا وريني كيفاش ندير. ها راني نوريك. ها انت تلقاي الحوايج وشوف المصلوح واش سخون. عندك تكون سخون بزاف راه يحرق لك الحوايج. هانتي تكي مزيان وجبتي الحوايج، فهمتي؟ انا غندير هادشي كله، نصبن ونعجن ونطيب ونزيد حتى بالمصلوح. يا شنو بغيتي ديري؟ حاجة ولا جوج وصافي، انا ما عندي صحة لهادشي كله. زيد لهنا تعلم المصلح وبارك عليا من الهضرة. ماشي شغلي الا تحرقات شي حاجة. الا حرقتي شي حاجة غادي نعطيك سلخات العصا وتعلمي. لا ولا قدي باقي ياكلوا العصا. ايوا لا درتي علاش عادي تاكلوا العصا؟ انا مشي عند لاله لطيفة، عزيزه عليا وظريفه. ايوا شو دابا ساعة وانت كتهضري وجريتي لي حتى لساني معاك. زيد لهنا تعلم وبركة من الهضرة، هادي راه ديال النيلو عندك تحرقها ما ديرهاش المصلح سخون. اي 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 هادي باغا تحرط عليا، انا راه ما نعرف ندير هادشي وما عندي صحة لهادشي كله. يلا لقيتيني كنفكر في واحد الحاجة. شنو هي هاد الحاجة؟ ظهر لي الخدامة ديالنا شاده مع مرات با. ولا واه المعسل هو الاخر. لا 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 لا، باينة ليا مرات با عارفه ليا صوالحها. هذيك راها مسكونة وخصها شي فقيه اللي يصرعها عاد غادي تقال. بركة عبد اللطيف خلاص من هاد الهضرة، اش بينا وبين هاد المصيبة؟ اشكون؟ شي واحد دخل. ما تكون غير سناء بوحدها عندها السوارت. خذي اختي هاد la folle ديالك. مالها شنو دارت؟ ضربت مامي مسكينه راه مشات دابا دير pansement. واش باغا تحمقيني باغا تسطيني؟ ما درت لها والو، هي اللي ضربتني الاولى. Menteuse، انت اللي طيحتيها. Sorcière، صيفط عليك الويله اختي. يحفظك، اش هادشي درتي يا عرمه؟ والو، انا كنت كنضرب المصلوح الحوايج وداني الناس ويتحرق لها واحد القفطان وهي تجي وهي تبدا تضرب فيا وانا ندفع، وهي تقول تنوض تبدا تغوت وانا ندفع لها راسي يطيح على الطبلة. C'est pas vrai، مامي ضرباتك وانتي طيحتيها، ومامي سمعناها مسكينه جالسة كتغوت. Sorcière، اوه elle m'a fait peur. صافي سيري دخلي في حالك حتى نشوف لها هادشي بحال. يلا. لا لا لطيفة، أنا بغيت نبقى معاك أنت يا ظريفة وعزيزة عليا. بغيت تبقى معاك أنت يا. Je m'en vais نمشي نشوف مامي كي بقات. أنا شوية غندوز ما يكون عندها باس، خصنا نشوفو مرات با كي بقات. ودابا نمشيو. بعدا عجبك شوية دارت هاد المسخوطة هادي؟ وهي اللي بغات، قالت لك باغا دوز على الخدامة التدريب، اش غندير ليها؟ شوف شكون، إلا كان شي واحد عليا أنا راه بديت كنبدل حوايجي. الو شكون؟ اهلا خالتي السعديه، كيف طرا وجرا؟ ها واحد ليلى شخبارها؟ عبد اللطيف يلا صبتي يدخل البيت دابا يبدل حوايجو. ويلي خالتي انا نقدر نفض لك شي طلب؟ ويلي عارفه اش كاين، ديما الضيف عندك انت في ديك الدار عمرها ما خوات. الخدامة ديالك مشات. اش غادي نقول لك خالتي، كلهم خدامات فحال فحال، نهار تعولي عليهم كيخويو بيك. اشنو خدامتي؟ لا كنضحك، جاتني غريبة القضية. لا راه ما تصلحش ليك، ما تقديش عليها خالتي. لا ماشي حيت صحيحه، راه هبيله وبهله وثقيله وما كتقضي حتى حاجة. اشنو غادا تقديها لينا؟ لا عارفك خالتي دوزتي الاشكال والالوان وتبارك الله عليك قديتيهم كلهم. لا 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 وشوفي ملي دابا محتاجه بها بزاف غادي نجيبوها لك. ويلي بلا جميل، هاد العشية غيدوزها لك عبد اللطيف. ويلي اللي بغيتي، عشية نهار يومين شهر وقت ما ساليتي بيها. يلا بسلامه. ما نوصيكش، حضي راسك منها. يلا بسلامه خالتي. مالك كضحكي؟ اسيدي الخدامة ديالنا عليها نفاد. انا شكون ضرب التليفون؟ يلا لقيتي خالتي السعديه عيطات. السعديه؟ ياك ما بغاتك تسير في الخدامة؟ بحال داكشي قالت لك باغا تدربها وهي عندها تجربه في مقاده الخدامات. افرقي عليك خالتك، الله يديك ما فرقيها. خليها، شكون قالت لك غتجي على يديها البركة؟ بركة؟ انا خالتك عندها شي بركة؟ راه هاد الخدامة الا مشى عندها غادي ترقد لها قلبها وتجيبها حبل وبوت. ياك هي اللي بغاتها، حنا مالنا. اسكت فضيلة، فضيلة. وبقاي كتعيطي. فضيلة. اه والله ما تنوضي ما تجيك. فضيلة. عيطتي عليا لالا ولا لا يحسب لي سمعتك في الناس؟ لا عيطت عليك، غتمشي دابا عند خالتي. ولاش غادي نمشي لعندها؟ كيفاش علاش؟ الله، سيري تشوفي كي كيكونوا الحادقات. انا زعما ما ارتاحش شوية، ديما الخدمة الخدمة الخدمة. لا والله الا كتبردي القلب. سيري لبسي جلابتك، بركة من الهضرة. ها هو عبد اللطيف غيوصلك. يلا. انا ما فهمتش، انا خدامه عند وحده وندير الشغل عند وحده اخرى. لبسي جلابتك هرمه، انا غنلبس حوايجي نلقاك باب الطوموبيل. هادو ناس في شكل ما في قلبهم رحمه، ديما غادي بيا من دار لدار. سمع يا لالا، انا قلتها لك الا وقعت شي حاجة راه ماشي شغلي، فهمتي؟ كتضحك على الخدامة. شكون خدامتك؟ وهي خدامتي. ومالها عاوتاني؟ انا لا جاني عليها الطلب. ومن بالسلامة؟ انا لا خالتي واحد المرة تبارك الله عليها، الا دخلتي لدارها تحيري بحداكتها وتاويلها. ياك ما الحاجة اللي عاودتي لي عليها اللي جاها كلب من الخارج؟ هي هذيك الحاجة السعديه من كثرة الوسواس اللي فيها ديال الشقة مرضات مسكينه بالقلب، الضياف عمرهم ما خرجوا من الدار. حنا كيسخفنا غير ضيف واحد، عم الله الا كانوا بزاف. وفين غنزيدوهم بشقاهم وبالغلا اللي كاين فين؟ وشحال بغاتها؟ ايوا بغاتها غا عشية، انا قلت لها خليها عندك شي شوية باش دربها عاوتاني. وداك الشيء علاش كنضحك. قالت لك لالا شحال من وحده دازت عندها بحال هذا الشكل وقداتها. ايوا عندك غير وقع لها كيف ما وقع امينه مسكينه. لا خالتي تبارك الله عليها مطوعة 10 من هادو. هو يعلم الله دابا الحاجات كنقاسي مع ديك الخدامة حتى هي. احلي تبغى تسكني تما؟ ايوا هذا العجب، جبتها باش تعاوني في الشغل، زقت داخله تحمم تقول جبتها حضارة. ماما انا حطيت المقديه في الكوزينة وغادي نجيب الدجاج. سير بنتي، هاد الخدامة راه تحمقني. ماما خليها تبرع وسيري قدي شغالك بيديك. اخرجي دغيا تبعينا بزاف ديال الشغال. انا خرجت عليا شنو بغيت؟ ويلي على المزغوبه، واش انا جبتك تغسلي ولا جبتك تعاونيني؟ واش غادي ندير لالا؟ هادي السيمانة ما دخلت الحمام سخون. انت تمشي عند المخدمة وغسلها عندها. الحمام ديالكم سخون وزوين ويعجبني. قول لي هكذا وزيدي خرج معي لي حالتك باش تعاونيني. ما نقدرش لالا، انا ما نقدرش نحط يدي في الماء دابا. ايوا علاش بالسلامة؟ حيت انا موالفه الا خرجت من الحمام كنعشي شوية. كتنعسي شوية؟ معلومة لالا، الا انت بغيتيني يضربني البرد؟ لا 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 ما بغيتش البرد يضربك، انا بغيت نضربك الجريحه ان شاء الله. وشحال بغيتي تنعسي من ساعة؟ ماشي بزاف، نص ساعة او ساعة لا طولت. ويلي ساعة؟ ايوا قضينا الشغل معاك بكري. ايوا زيدي تنعسي ما تنوضي ان شاء الله. مع دار لطيف ورجلها قالوها ليا. تبارك الله تبارك الله. ايوا ها انت درتي شغلك بلا خدامات، اش وقع في ملك الله؟ بارك يا عبد اللطيف هنيني، انت ما كتشوف غير هاد الساعة اللي كلشي فيها مقاد، كلشي على حقه وطريقه. ما كتشوفنيش انا ملي كنكون فرقه على 70 طرف، ما حيلتي لهادي ما حيلتي لديك، ها كريم ها التصبين ها العجينة وزيد وزيد. انا راه دائما تنقولها لك، تنقول لك تيخص غير شوية ديال التنظيم وشوية شوية الانسان ينقص من الشغالات. زعما شنو انا معكازه؟ لا انت ماشي معكازه، انت الخدامة تعلموك العكز. مزيان تبارك الله. اسمعي غادي تمسحي الكيسان وتنقي الخضرة وتردي البال البوطه. هادشي بزاف عليا لاله السعديه، انا ماني مصوبه. قولي لي علاش كيفاش بغا تعاونيني؟ شي حاجة خفيفة وسهلة. اخدمي ولا ما عجبكش الحال جاي عندي مخدماك. وردي البال كوكوط، هاودني منك تمشي توقع عليها شي حاجة. غير كوني هانيه لاله السعديه، انا ديال المرة الاولى فاش كنخدم. انا غادي نمشي نتكلم في التليفون ونرجع لك. واخا لاله. الو ايه. باقي خصها ال dessert. واخا صافي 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 تجي. يمكن عندك الحق، ولكن انا كنظن بلي حياتي بلا خدامات ما كتسوى حتى حاجة. انا بعدا ملي كنت صغير دارنا ما عمرهم دخلوا الخدامة لعندنا، امي كانت فيها كل شيء، حتى با كان تيعاونها. انا امك كانت موظفة؟ لا ما كانتش موظفة، ولكن حتى لو كانت كاع موظفة، امي ما تسمحش للبنت المراة دير يديها، كانت بنفسها. شوفي شكون. الو شكون؟ ليلى. هادو دخلتي على الله شنو واقع؟ ياك لاباس؟ خالتي غيبه؟ الخدامة كيف وقع؟ صافي احنا جايين دابا بسلامه. اش كيف كيف لاباس؟ نوض نوض نمشيو، خالتي غيبه ما عرفت شنو وقع لها مع الخدامة. يحفظك الخدامة عاوتاني حتى هادي دازت في حساب. سمعيني من هنا، انا راه غادي نوصلك ما غندخلش. صافي لا تقوي هضره هز الدري ويلاه لبس حوايجك في ساعة. يلا معايا. عجبك دابا هادشي ياك؟ فرحانة دابا؟ اش جابك ليها حتى تخرجي على صحتها؟ ما درت لها والو، انا البوطه اللي دارت لها هادشي والكوكوط. صافي تهنيتي، حرقتي عشان لا غياكلوا الضياف. دابا قولي لي كيف غيدير با مع الناس اللي عارض عليهم؟ كيف غيكون فيه؟ جابتك تعاونيها ساعة خرجتي عليها. فين هي خالتي؟ كيف راه هي. خالتي خالتي هضري معايا انا لطيفة. عيطتي بعدا على شي طبيب؟ مازال تفافيت ما عرفت ما ندير. ولا خاصنا نعيطوا على الطبيب، هو الاول في التليفون. راه هو. اجي قلتي لي الخدامة هي سببها. صافي تهنيتي، خرجتي لي على الخلل اللي كنكتب في الدنيا. ليلى قولي لي شنو وقع؟ ما عرفتش بالضبط، جات عندي الخدامة ديالكم كتقول لي اجي شوفي امك مالها. دوي انت شنو وقع؟ انا ما درت لها والو، كنت في الكوزينة كنمسح في الكيسان وهي تخرج، وملي رجعت لقات الطياب تحرق. فهمت. وانت شميتي الشيط وما طفيتيش على البوطه ياك؟ ما قالتش ليا طفي عليها، ما قالتش ليا طفي عليها، ما قالتش ليا طفي عليها. دابا اللي عطا الله عطاك ياك، شفتيها مسكينه خالتي والله الا عزت عليا. باش اللي طيبات للضياف تحرق، ولكن والله لا بقات فيك. اش غادي ديري؟ بلاتي. الو سكينة، مساء الخير. لا الحمد لله اختي، سمحي لي اللي عيطتك في هذا الوقت، رانا حالتي حاله. لا والو، غير ديك الطريه ديال الفضيلة اللي صيفطتي ليا للدار، انا مزوقه فيك، غدا ما تخرجيش غندوزها لك. لا لا ما كاين باس، ايوا مكتب الله اش غنديرو. ايوا بسلامه حتى الغدا، يلا بسلامه. والله غدا لا بقيتي زدتي عندي نهار. ناقص نتوما الخدامة كتبغيو تحرصوا عليهم الليل والنهار، وكتبقاو تسلفوهم لحبابكم من واحد لواحد. هذه هي الانسانية.